بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جماعة. هذه دغيبة طولنا عليكم شوية في اللوجيسيال دو فليكسي. غير بتيت ديمونستراسيون على اللوجيسيال دو فليكسي. كاين جماعة اللي مازال ما على بالهمش كيفاش راه يخدم اللوجيسيال، باسكو راهم يتبعوا في لاباج تاعنا تاع اليوتيوب وما على بالهمش كيفاش راه يتمشى اللوجيسيال وش من لا فيرسيون راه فيها. بون هذه لا ديرنيير فيرسيون اللي هي 5.4.4. بون نفوتو ليطاب تاع الانستالاسيون تاع اللوجيسيال. بالنسبه للجماعه الجدد اللي راهم حابين يخدموا باللوجيسيال دو فليكسي، بون عندنا دو موديل في اللوجيسيال دو فليكسي. عندنا اللي يتمشى مع لي تليفون وكاين اللي يتمشى مع لي كلي. يتمشى مع التليفون لوجيسيال وحده واللي يتمشى مع لي كلي لوجيسيال وحده. اللي يتمشى مع لي كلي دوكا هو اللي رانا مبازين عليه. علاه؟ باسكو لي تليفون راه ماهمش ديسپونيبل. رانا نخدمو دركا بلي كلي. لي كلي نفورنيهم لكم حنايا مع اللوجيسيال نبعثوهم لكم. بون ليطاب تاع الانستالاسيون ليطاب سامبل. بون اللي تطلع له هذه لا فينيتر في الانستالاسيون، اذا كان عنده دوت نت فريم ورك هنايا مكتوبه ماهوش انستالي، معناتها ماهوش مانستالي هنايا نو انستالي، اي تصيبها مكوشيه تروح تنستالي دير سويفون وتنستالي. الفاير بيرد كذلك، انت خليهم للزوج هكذا. اذا كان ماهوش مانستالين تنستالي. انايا راهم في زوج مانستالين عندي. ان توكا نسيو كيما هكذا باش يبان لكم كيفاش ليطاب تاع الانستالاسيون. تكوشي عليهم الزوج وتبدا تنستالي نورمال. انايا عندي دوت نت فريم ورك راه مانستالي ندير كلوز. بالنسبه للفاير بيرد كذلك راه مانستالي تاع لا باز دوني سي بون. نديرو سويفون. ماذا بكم تخليو الريبيراتوار يعني داك في السي تخليوها كيما راهي نديرو سويفون انستالي. ديرو تيرميني يسالفو يكمل. فوالا هذا هو اللوجيسيال تاعنا. دوبل كليك على اللوجيسيال تبرونشي لي كلي تاعك. هذه لا فيرسيون 5.4.4. النوم دوتيليزاتور والمود باس هو ADM. تدخل اوتوماتيكمون اللوجيسيال. بون واش عندنا في اللوجيسيال؟ عندنا لا فينيتر تاع ترانسفير. بالنسبه للجماعه اللي ما على بالهمش كيفاش واش هو اللوجيسيال دو فليكسي هذا راني نشرح لكم افيك ديتاي. هذه لا فينيتر تاع ترانسفير. عندك لا دوزيام فينيتر عندك تاع لوبيراتور. هنا تجيري يعني داك لي كود اي اس اس دي تاعك تاع لوبيراتور. عندك هنا لي بارامتر جينيرال. انا في الحاله هذه راني مبرونشي غير تليفون واحد تاع اوريدو وبيس نورمال ماهيش بيس تاع فليكسي. لي بيس ماهمش ديسپونيبل عندي دركا. هنا عندك تكتب يعني لا مارج البينيفيس راك تخدم به 50 و 100 و 200 بليس دو 2000 دينار تاع الموبيليز والجيزي والاوريدو كذلك. هادو لي مارج تاعك راك تخدم به. هنا بالنسبه لي بوطون اللي راهم يطافيشاو لكم هنايا لي بري تاع لي بوطون هادو. زيد عندنا لي كليون. هنا تقدر تاجوتي دي كليون. هنا عندك لي جورنال دي زوبيراسيون تاعك. رانا نحكيو عليهم كلشي بالديتاي ان شاء الله. بون حنا نروحو لا فينيتر تاع ترانسفير. واش فيها لا فينيتر تاع ترانسفير؟ واش تحتاج عندك هنايا طابي النيميرو تاعك والمونطون ودير ترانسفير. هذا واش عليك. عندك هنايا الموبيليس فاكتور تبعث لا فاكتور تاع موبيليس الانترناسيونال. البيكس موبيليس كاين جماعه اللي عندهم بروبليم فيها. بالنسبه للجماعه تاع البيكس موبيليس لازم دير الكود هذا 696 ولازم السيد يكون ديجا اكتيفا لوفر تاع بيكس. يعني ماشي اول مره باش دير له تايا لوفر هذايا
ما تفوتلكش لوبيراسيون، لازم تعود يعود الكليون هذايا اكتيفا من وفات. هذه بالنسبه تاع البيكس موبيليز. عندك فاكتور تاع جيزي، الميلينيوم لي سيرفيس تاع ميلينيوم وهايدا تاع جيزي، وعندك تاع الاوريدو، وعندك هنا ترانسفير سامبل وتعبص على ترانسفير هنا باش تفيريفي لي كريدي تاعك تاع موبيليز والجيزي والاوريدو. تقدر طابي هنايا اللي عنده ايكرون تاكتيل يقدر يكتب هنايا ديريكتومون. كي تكليكي يعني بلا سوري دروات على سوري، واش عندك دير هنايا كاشي دو نيميرو. هنايا تقدر تكاشي لي زانفورماسيون هذوما باش ما يشوفهم حتى واحد. عندك تقدر ديزاكتيفي لي كونترول، كاين اللي يحب يعود خارج من المحل تاعو ديزاكتيفي لوجيسيال كاع ما يفونكسيونيش ما يخدمش، كي يجي يعاود يفتح لي كونترول تاعو باش يبدا يخدم به. هنا عندك لوبسيون تاع الزوم، تقدر تزومي النيميرو هنايا باغ اكزومبل اللي عنده ايكرون كبيره ولا ويحب يافيشي غير هادي، يدير هنايا مونطون يدير اندري. هذه بالنسبه تاع الزوم. عندك تقدر تنفواي تبعث يعني داك لي كوموند بي اس اس دي تاع الموبيليز والجيزي اوريدو. هنايا تكتب لا كوموند تاعك باغ اكزومبل هكذا ودير اوكي، تروح لا كوموند بي اس اس دي. عندك لاكتيفاسيون دو بيس، عندك لاكتيفاسيون تاع الموبيليز، هاي لاكتيفاسيون تاع الموبيليز تاع جيزي، هنايا تاع جيزي. عندك لاكتيفاسيون تاع الاوريدو، هاي لازمك تغير لي كوم تاع الكوم تاع اوريدو برك تاكتيفي نورمال. وعندك دوزيام ايطاب تاع ثاني لاكتيفاسيون تاع اوريدو. هذه بالنسبه لاكتيفاسيون تاع لي بيس. عندك لامبريسيون دو كونطرا، عندك الكونطرا تاع موبيليز تقدر تمبريمي لها كونطرا. على ما درناش تاع الجيزي والاوريدو باسكو راهم ممنوعين، ممنوع يعني خويا باش تخدم يعني كونطرا ابار الكونطرا تاع لوبيراتور اللي عطاها لك اللي هو جيزي ولا اوريدو. دي فوا تكون كاينه ريبتور تاع لي كونطرا عاد موبيليز، يقول لك معليش دير لي فوتوكوبي، ولا تقدر تعمر هنايا الكونطرا، تعمر الكونطرا تاعك نورمال 3 جي ولا 4 جي مبتسم ولا نافيغي ودير امبريمي. من الاخر دير امبريمي تمبريم. هنا تجيك هنايا اسكو حبيت تونجيستري الفورميلار هذايا ولا ما تونجيستريش. تحب تونجيستري دير لوي، تطلع لك يعني الفورميلار يعني تاع الامبريسيون تاع الكونطرا تمبريميها نورمال. هذه بالنسبه للامبريسيون دو كونطرا. عندك الجورنال تاع لي كونطرا هنا يتسجلوا لك هنا، تقدر حتى تعاود تزيد تمبريميهم امبريمي وتمبريمي الكونطرا تاعك نورمال. عندك الكونطرا تاع لاوين تاني كذلك كيف تاع لاوين. زيد واش كاين حاجه اخرى، كاينه واحد لوبسيون سموها كلاس. هذه هنايا تعطيك بار اكزومبل انت تخدم لي كلاس لي فيتر هذوك الانكاسابل، كل واحد يسميهم، واحد يسميهم انكاسابل واحد اونتي كاس، كل واحد يسميهم ليسونسي. انت بار اكزومبل يجيك ان كليون يقول لك اعطيني مثلا انكاسابل ما على باليش تاع لينوفو بار اكزومبل ما على باليش 319 انت ما عندكش، يعني تقدر تحوس الانكاسابل اللي تعود يعني كومباتيبل مع التليفون اللي جاك عليه الكليون. بار اكزومبل نشوفوا مثلا ويكو بار اكزومبل تاع الويكو، جاك واحد على ويكو بار اكزومبل روبي لي انكاسابل اللي راه يعني لي كومباتيبل يطيحوا له. كاين انكاسابل هذا، كاين تاع الكوندور تاع الاسي 55. انت تخير هنايا كل حاجه، يعني كل موديل كل ماركه وهي كاين هنايا مكتوبه ايريس اسكات اكسيتيرا. هذه بالنسبه لوبسيون تاع الانكاسابل، هذه مليحه بزاف تعاون الجماعه اللي راهم يخدموا في الانكاسابل ويعود ما عندوش الانكاسابل ولا ويجيه موديل يقدر يشوف الانكاسابل يعني اللي راه كومباتيبل مع التليفون اللي جاه. اوكي هذه بالنسبه تاع الانكاسابل. عندك اكتيفاسيون تاع لي كارت ايدوم، تقدر تفتح هنايا ديريكتومون تكتب النيميرو تاع السيد وتدخل لا كارت هنايا ديريكتومون، تكتب هنايا
كابتشا هذا الكود، دير لو كود هذايا اللي راه طالع هنايا ودير كونفيرمي. من بعد تجيك ليطاب دوزيام تدخل النيميرو تاع لاكارت تاكتيفيها له ديريكت، سبا لا بان تروح تاكتيفيها بالتليفون فيكس. لي كارت تاع 4G كذلك كيف تقدر تاكتيفي لي كارت تاع 4G اوتوماتيكمون من لو سيت ديريكت. هذه بالنسبه يعني الحوايج اللي كاينين. عندك هنايا واحد البوطون تاع لي راكورسي تقدر تتعرف عليها باش دير كونترول تقدر طافيشي لي كريدي، تاكتيفي ولا ديزاكتيفي لي كونترول، زون تاع النيميرو، فيريفيكاسيون دو كريدي، يعني هنايا تقدر دير فيريفيكاسيون دو كريدي، اجوتي ان نوفو كليون تقدر دير الت او باغ اكزومبل هكذا الت او ان بتيت راكورسي تاجوتي ان كليون ديريكتومون من لا فيناتر تاع ترونسفير. بون زيدو واش عندنا هنايا لوبيراتور كيما حكينا هنا دخل فيه لي كود بين تاعك، هادو ما تخربوش فيهم، هادو ما تاع ريغولار اكسبريشن هادو ما تخربوش فيهم. بالنسبه للجينيرال انا حكينا كيفاش تحب دير اون ريشيرش على لي بور تاعك من جديد، دير ريشيرش من هنايا نورمال يطلع لك الكومنت هاي فوالا سكاني تيرميني. عندك لي كليون تقدر تاجوتي دي كليون تموديفي تسوبريمي، تقدر تروح دير لي فيرسمون تاع لي كليون باغ اكزومبل تكتب برك الاسم تاع لي كليون يطلع لك شحال عنده كريدي تاعو وانت تدخل الفيرسمون شحال دار ودير له اجوتي ينقص من لي كريدي تاعو. هنا عندك ليست تاع لي فيرسمون، يعني تشوف هنايا الجماعه اللي داروا لك يعني داروا الفيرسمون. صح نزيدو في الجورنال. في الجورنال عندك هنايا تقدر تفلتري تشوف هذاك لي زوبيراسيون اللي خدمتهم تاع موبيليز تاع الجيزي تاع الفاكتور تاع الماكسي تاع الاوريدو هاي سامبل، تقدر تشوف لي زوبيراسيون اللي راحوا اللي ما راحوش اللي فيهم ايرور حبيت تشوفهم كامل. هنايا عندك لو بينيفيس تاعك واش خدمت موبيليز واش خدمت جيزي، تقدر تفلتري بلا بار لا دات ثاني بلا دات تقدر تخرج بينيفيس تاعك بلا دات. هنايا لو بينيفيس تاع لوجوردي يعني تقدر تكليكي هنايا برك يطلع لك هنايا انا ما خدمناش اليوم فليكسي انا يعني خرجت لك والو. تقدر ترشيرشي بار نيميرو تقدر ترشيرشي ليوتيليزاتور. هذه بالنسبه للكليون. هذه تاع الجورنال جورنال دي زوبيراسيون. عندك هنا لاكتيفاسيون بيس كذلك كيف واش عندنا لي طاب تاع ديفير يو اس اس دي هذه يعني درناها كاع من برا ما حبيناش نديروها هنايا درناها من برا. هنا عندك جيستيون تاع ليوتيليزاتور تقدر تاجوتي يوتيليزاتور جديد ولا تموديفي يوتيليزاتور باغ اكزومبل دير يوتيليزاتور هنا تكتب النون تاعو والمود باس تاعو وتاجوتي ان يوتيليزاتور جديد. هذه بالنسبه لليوتيليزاتور. اذا كان عندك بروبليم ولا عفسه يعني حبيت تزيدوها في اللوجيسيال ولا دير اونفوي رابور تكتب النون برينون تاعك هنا نيميرو تليفون باش كونتاكتيوك، ايميل اذا كان عندك ايميل تكتب الميساج تاعك هنايا ودير اونفوي. اوكي دير اونفوي دير لو اكسس هنايا اوتوريزي يجيك ميرسي الميساج بيان ريسي سي با يوصل الميساج نقدروا نقراوه نعرفوا هنايا داك المشكل اللي راه صاير عندك ولا بروبوزيسيون تبروبوزي لينا كاش نساو. هنا لي ميزاجور تقدر تكليكي هنايا على لي ميزاجور تقدر تفيريفي لي ميزاجور كاينين. عندك سوفغارد هذه بالنسبه للسوفغارد تقدر دير ان سوفغارد في السيرفر تاعنا يعني ستادير يعني اون تروح لك لا باز دوني ولا يتفاصل لك اللوجيسيال ولا وخايف على الخدمه نتاعك ولا تقدر دير اشاك فوا دير سوفغارد على لي دوني تاعك تاع لا باز دوني دير سوفغارد تريجستراو كامل ومن بعد اون يروحوا لك ولا تقدر دير ريستوري يعني تعاود ريستوري لا باز دوني تاعك من جديد. هذه بالنسبه للسوفغارد. هذه ثاني كونطرا هاي هنايا كاينه كونطرا كيف عندك هنايا واحد الشات اللي يحكيو فيه جماعه ولا تحب هذاك تكونيكتي مع جماعه ولا تحب تنسكري هنايا تقدر تنسكري دخل نون برينو تاعك ولا مود باس الايميل تاعك وتريجستري يعني تحكي مع جماعه اللي راهم يوتيليزيو اللوجيسيال تاع الايزي لايف فيكسي.
عندنا واحد لوبسيون جديده لهنايا درناها هي جيستيون دو ستوك. باش تاكتيفي الجيستيون دو ستوك لازمك تبعث لنا نيميرو سيري هذا، تبعث لنا نيميرو سيري حنايا نعطوك لا ليسونس باش تقدر تاكتيفي اللوجيسيال. باش تقدر تاكتيفي اللوجيسيال نتاعك. انا راني مازال مش ماكتيفيه وكان اكتيفيه، سمحوا لي دقيقه. سي بون هكذا راه ماكتيفي الموديل تاع جيستيون دو ستوك. هنايا لا ليسونس تاعك هنايا ثاني تاع الموبيليز وتشيزي اوريدو نديرو يعني جيستيون دو ستوك. هنا دير اوفرير لا باز دوني، اكتسب اون باز دوني يعني تاع لا جيستيون دو ستوك. واش عندك في لا جيستيون دو ستوك؟ عندك لي كليون، دخل لي كليون يعني اللي راك تخدم معاهم دخلهم. باغ اكزومبل دخلوا واحد مثلا محمد اللي راك تخدم معاهم لادريس تاعو هنايا، لادريس مثلا نيميرو تليفون، موبيل ا موبيل 2، ايميل. لا ولاية لا كومين. عندك هنا الكريدي انيسيال يعني اذا كنت تسالو صوارد تدخل هنايا شحال تسالو دراهم. باغ اكزومبل تسالو 150,000 ولا 1,500,000 تكتبها هنايا. توتال دي زاشا اي توتال دي فيرسمون راك ما تقدرش تدخلهم هنايا. الثاني يبدا يشري ولا يدير لك دي فيرسمون رايحين تسيبهم هنايا يعني. كاش رومارك دير اوكي سي بون. دخل يعني الكليون تاجوتي لي كليون تاعك. شحال عندك دي كليون دخلهم كامل هنايا. هنا عندك واحد ستاتيستيك دائما كاينه هي نومبر دو كليون، شحال عندك من كليون، شحال عندك كليونز دي كليون يعني شحال تسالهم، شحال من واحد تسالو. هنا التوتال يعني تاع الجماعه اللي تسالهم شحال. هنا تقدر تمبريمي لا ليست تاع لي كليون، هنايا كامل تمبريمي لا ليست تاع الكليون. تقدر تمبريمي غير اللي راك تسالهم، تقدر تمبريمي توب 10 يعني داك تاع لي كليون اللي راك تخدم معاهم يعني بالشيفر دافير على حسب شيفر دافير. تقدر تموديفي ان كليون، دير سوبريمي ان كليون، تقدر يعني كلشي هنايا مانيبيلاسيون على لي كليون. تقدر تريشيرشي على ان كليون. هذه بالنسبه لا فينيتر تاع لي كليون. لي فورنيسور كذلك تاجوتي ان فورنيسور باغ اكزومبل سموه مثلا منير، دير اوكي سي بون تريجسترا منير هنايا. هادو بالنسبه للكليون فورنيسور. واش عندك لي برودوي كذلك. لي برودوي تاجوتي ان برودوي هنايا تجينيري كود بار، ولا اذا كان عندك كود بار تخدم بلا دوشيتر كود بار تفوتها برك على الكود بار راح يطلع لك هنا الكود بار. ريفيرونس اذا كان عندك كاش ماركه فيها ريفيرونس ولا لا ديزيناسيون باغ اكزومبل مثلا موبيل كوندور ادير اكس باغ اكزومبل. لي فامي هنا ما عندنا حتى فامي، تقدر تاجوتي دي فامي باغ اكزومبل نسميوها مثلا موبيل. كان عندك ما باليش ريباراسيون انفورماتيك اكسيتيرا. تاجوتي لي فامي هنايا تقدر تموديفي لي فامي باغ اكزومبل سوبريمي ولا دير واش حبيت. يطلع لك لي فامي هنايا اللي دخلتهم. لي مارك كذلك تقدر تاجوتي دي مارك باغ اكزومبل كوندور سامسونج ويكو اكسيتيرا. دخل هذاك لي مارك اللي راهم كاينين تاع لي تليفون ولا تاع لا بياس اللي راه عندك وتصيبهم هنايا. هو سي ان لوجيسيال دو ميني جيستيون دو ستوك يعني ماهوش حاجه كبيره بزاف ولا مي يساعد يعني جماعه بزاف اللي راهم يخدموا في لي طاكسيفون. بري داشا تاع البرودوي هذايا باغ اكزومبل التليفون هذا مشري مثلا ب 4,500,000 عندك بري دو فونت 1 و 2 و 3 يعني ديتاي و لو فوندور و غرو ولا بري سبيسيال. باغ اكزومبل بري دو فونت 1 مثلا تحسب فيه ب 48
بري ديتاي باغ اكزومبل تحسبو ب 47. بري دو غرو باغ اكزومبل 45 50. كونتيتي انيسيال شحال عندك منها لا كونتيتي باغ اكزومبل عندك 10 ولا 15. هنا لا كونتيتي مينيموم باش يفيرتيك اللوجيسيال باغ اكزومبل كي يوصلو 5 يفيرتيك اللوجيسيال يخرج لك اون اليرت بلي راه وصل ستوك مينيموم. هنا اديسيونيل كش ما عندك رومارك ولا ايماج تقدر تاجوتي ان ايماج باغ اكزومبل ولا اديشن ديرو ايماج كيما هكذا باغ اكزومبل رومارك تكتب كاش رومارك هنايا ودير اوكي سي بون تريجيستري البرودوي هنايا. تقدر تريشيرشي لي برودوي تاعك بالكود بار ولا بلا ديزيناسيون كيما حبيت. هنا ستاتيستيك كالعاده نومبر دي برودوي توتال تاع لا كونتيتي شحال عندك توتال اون بري داشا توتال اون بري دو فونت 1 و 2 3 شحال يسقى السلعه كامل تاعك بالبري داشا بالبري دو فونت 1 ولا بري دو فونت 2 ولا بري دو فونت 3 كيما حبيت. تقدر دير امبريسيون عندك شحال موديل تاع الامبريسيون تمبريمي لا ليست دي برودوي بار بري دو فونت 1 ولا 2 ولا 3 بليس دو كونتيتي ولا بار فامي كيما حبيت. هنايا تمبريمي ولا بالبري داشا باغ اكزومبل هاي ليك طلع لك يعني شحال من موديل دامبريسيون باغ اكزومبل هكذا لو فامي باغ اكزومبل غير موبيل تمبريمي غير تاع الموبيل هكذا يعني تخيل مثلا لا ريباراسيون ولا موبيل ولا ش حبيت. هذه بالنسبة لي برودوي. هنايا تصيب لي مارك اللي دخلتهم هنا لي فامي اللي دخلتهم زيد واش عندنا لاكيس. هنايا عندك لاكيس تاعك تاع لا جورني تقدر تدخل فيها دراهم باغ اكزومبل اونكاسمون مثلا دخلت 500 في اليوم تكتبها هنايا دير اوكي تدخل بلا دات بلور بلي شحال دخلت دراهم لاكيس تاعك. اذا حبيت تخرج دراهم باغ اكزومبل حبيت تخرج 100,000 دير اوكي فوالا يطلعوا لك هنايا لونكاسمون اي ديكاسمون. عندك لي زاشا تقدر دير ان بون داشا دير اجوتي تكتب لو فورنيسور تاعك هنايا وتدخل لي برودوي باغ اكزومبل راح تشري من البرودوي هذايا تشري 5 دير اوكي دير انجستري. هنايا لو فيرسمون شحال فيرسيت الفورنيسور هذا باغ اكزومبل فيرسينا له 2,500,000 لو ريست هنايا تقعد لو ريست 20 مليون دير اوكي سي بون. بعد تروح للجورنال دي زاشا راح تصيب يعني لي زاشا نتاعك. هذه بالنسبه لي زاشا. عندك لي فونت كذلك لي فونت تقدر تكتب برك لو نون دو كليون. هنايا درنا مثلا محمد هنايا دير اوكي خرج لك شحال كريدي لونسيان تاعو. لي برودوي باغ اكزومبل كوندور هكذا دير اوكي. لا كونتيتي حبيت تبيع وحده باغ اكزومبل دير اوكي اوكي اونطري في باك الكلافي يعني. وهادو لي بوطون دوك نحكي لكم عليهم تاع لي فافوري هذوما تحب تخدم بالاكسي رابيد تاع لي فافوري. هنا اذا حبيت عندك كود بار تقدر دير الكود بار تاع البرودوي ديريكتومون راح يتسجل لك البرودوي ديرو اونجستري. اذا دار لك الفيرسمون لو كليون هذا دير هنا اذا ما كانش دير باغ اكزومبل لو فيرسمون ولا اذا ما فيرسا لك والو دير زيرو. بون المونطون تاع البون جا 4,800,000 الانسيان كريدي كان عنده 1,500,000 لو ريست ولات له 4,800,000 تاع لو بون. نوفو كريدي هو 6,300,000 نديرو اوكي. تقدر تمبريمي لو بون هنايا او يطلع لك لو بون. كنوريكم كيفاش ديروا لي زانفورماسيون هنايا تاع لونتيت تاع لا فاكتور. نسيت لكم حاجه هنا تقدر تبيع بالبري دو فونت 1 ولا 2 ولا 3 كيما حبيت صح. نروحوا البارامتر دخل هنا لي زانفورماسيون تاعك هنايا لي زانفورماسيون تاع النون دو توب ليست تاعك باغ اكزومبل زي لايف لاكتيفيتي تاعك هنايا مثلا باغ اكزومبل
لادريس، لا فيل تاعك، يعني نيميرو تليفون فيكس، الايميل، لي زانفورماسيون هذوما تحب دير هنايا كاش يعني ما على باليش لوغو على الانتربريز تاعك ودير اوكي سي بون. هاي تريجيسترات يعني يسموها. نروحو هنايا لي فافوري. عندك لي فافوري هنا تقدر تاجوتي لي برودوي، تكليكي هنايا تاجوتي برودوي، دير اونطري برك تاجوتي لك البرودوي بليماج تاعو. ستادير المره الجايه كي تروح لي فونت راح تسيب يعني البرودوي هنايا خارج لك في لي فافوري. ديرو نوفو بون باغ اكزومبل، هاي ليك باش تعودو فاهمين تاع الفافوري كيفاش تخدم. تكليكي هنايا اوتوماتيكمون يطلع لك البرودوي. هاي ليك تكليكي دو فوا تروا فوا يتزاد الكونتيتي اوتوماتيكمون. حبيت سوبريمي تابوي غير على سوبريمي سوبريمي. هنا اذا درت في الكلافي كونترول بي راح تطلع لك لا مارج تاعك هنايا شحال عندك لا مارج تاع البون هذا الا خدمته. هاي فوالا كما كتشوفوا هنا 300,000 هذه تاع لو بون. كونترول بي طافيشيها ولا تنحيها. اوكي جماعه هذه بالنسبه تاع لي فابوري. واش عندك هنايا لاكاس، هاي دي كاسمون بون داشا، يعني اذا شريت راح تنقص لك من لاكاس تاعك، اذا يعني ذاك بعت راح تزاد لك يعني ذاك في لاكاس تاعك يعني الدراهم اللي بعت بها. عندك لي ريغلومون دو كليون هنايا اذا كانت حبيت دير ان بون دو فيرسومون على الكليون باغ اكزومبل محمد هدايا نسالو 6 ملايين 300 راح يخلصنا مثلا في 5 ملايين 300 هكذا دير اوكي. هاي تطلع لك هنايا لو فيرسومون سي بون. هذه هي لو فيرسومون تاع الكليون. تحب تمبريمي ان روسي دو فيرسومون ثاني تقدر تمبريمي، عندك دو موديل ولا 3 موديل تقدر تمبريميهم نورمال. فوالا هاي ليك بون دو فيرسومون. تقدر تمبريمي لا سيتياسيون دو كليون كومبلي. هذه هنا تقدر تريشيرشي بار لا دات على لي فيرسومون دي كليون. لي فورنيسور كذلك ميم اوبيراسيون كيف نفس الخدمه. باغ اكزومبل هكذا تريجيستري الفورنيسور، هاي بلو فيرسومون شحال كان عنده، شحال دار لك لو فيرسومون، شحال نوفو كريدي تاعو. كي تحب تزيد باغ اكزومبل دير لو فيرسومون واحده اخرى ثاني تزيد نورمال. هذا في الطابل تاع لي فيرسومون تاع لي كليون لي فورنيسور. بون عندك ستاتيستيك تاعك هنا، عندك واحد ستاتيستيك دير كالكولي راح يطلع لك واحد ستاتيستيك كبير شويه اللي فيه كلش على الحوايج كاع اللي راهم كاينين في اللوجيسيال. بون عندك نومبر دو كليون، شحال عندك من كليون، شحال تسال من كليون. عندك هنايا واحد الكارو هنايا ماجوتينا لهذا الكارو فيه اوجوردي، يعني تقدر تعرف يعني الخدمه اللي خدمتها في النهار هذايا تاع اليوم. توتال سولد تاع لي كليون، شحال عندهم لي كريدي تاع الكليون كامل. نومبر دي فورنيسور، لي توتال تاع لي فورنيسور كذلك. نومبر دي فونت، شحال خدمت من بون. توتال تاع لي فونت. نومبر دي فونت نون بيي، يعني المبيعات اللي ماهيش خالصه، المبيعات اللي راهي خالصه. عندك شحال من ستاتيستيك تقدروا تقراهم كامل. هذه بالنسبه يعني ستاتيستيك كامل. عندك في الاخر هنايا لا مارج بينيفيسير تاعك نت، شحال عندك الفائده تاعك الصافيه. تقدر تكليكي هنايا اذا كانت اوجوردي يخرج لك غير تاع النهار هذاك الفائده الصافيه تاع هذاك النهار. خرج لك هنايا توتال اونكيسمون، توتال ديكيسمون، شحال دخلوا دراهم، شحال خرجوا صوارد، كل شيء يعني بلي ديتاي في الستاتيستيك هذا. بون هذه هي بالنسبه لوجيسيال دو جيستيون، ميني جيستيون دو ستوك. ان شاء الله راح نزيدوا فيه صوالح بزاف، غير تبروبوزيو علينا ان شاء الله ونزيدوا فيه حوايج زينين ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه لا فيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.